حاجه لله يا بنتي. ايه ده؟ هو انت فاكر انا مين؟ انا اللي كنت بنت صغيره وجيت لك قبل كده. ايه؟ هو انت؟ بس لو كانت ساره مش عايز اقول لك. عمو هاجي حاجه لله يا بنت، امشي من هنا، امشي. معلش يا عم. يا اخي اتقي الله، كسرت بخاطر البنت. ممكن في يوم من الايام تبقى زيها. يا عم الشحاتين كتير، وبعدين ايه يا عم انت اللي ابقى زيها؟ انا ابقى زيها؟ انت مجنون يا عم حسام. طب انا مش هعمل كده زيك. فعلا انا فعلا ربنا انتقم مني. انا هطلع احسن منك. الله يسهل.